انتم نجم نقولوا مقيمين بالخارج تمشي وتجي. كان نحكيو شنو هو الفرق بين انه العيشة في تونس والعيشه لبرا، بما انك انت مقيمة في السعودية وانت في تركيا. فرق كبير برشا، كل شيء مفقود هنا، كل شيء غادي متوفر، كل شيء ما ثماش، قهوة ما ثماش، سكر ما ثماش، ابسط الاشياء معناتها مش موجودة هنا، والعيشه غالية نار. كاس jus عملنا كاس jus. قهوة الساعة 5000، هالقد القهوة 5000. مشيت خذيت كرواسون شيحه يا ودي في وسط الزبدة ب 3000 فرنك، قهوة بقديه 5000. 5000 16. عمري ما شفت، ما عملنا شيء، لازمها الفاليز كنا في كنت نجيب فيها تو من المطار وانا جيت vacances. صدمت والله، مصدومة. ايه شنو عندنا نعملوا؟ مش بخير جملة. هذه العظم ما فماش، الواحد ما شاهي. خويا انا عندي قداش في الغربة شاهيه عصيده من عندي دين امي يا ودي، ما فماش لا فرينه لا شنو البلاد هذيا. مخي وقف اقسم بالله العظيم يا يم وتصنف وتعرف. احكي خبز ما فماش خبز، بنتي تقول يا ما لقيناش خبز باش ناكل، ما لقيناش خبز. شنو هو باش نعملوا احنا توا؟ معناها تونس اقسم بالله ما عادش. انا بهدت ملي حطيت ساقي في تونس اقسم بالله ما نحكيلكش، معناها كل يوم زيادة، ناخذ في العام مرة احنا كل يوم. عاود l'essence تاع crème fraîche كيفاش باش تتنقل كل يوم 900 1200، كل يوم تلقاها سوم 1400 1800، توصل توصل الشهر تلقاها 2000. بسم الله العظيم. وينك يا قيس سعيد؟ وينك قيس سعيد؟ وينك يا قيس سعيد؟ راقد. وينك يا قيس سعيد؟ المشكل هنا مدام est-ce que المشكلة في المواطن اللي مثلا نحكيو مثلا انتم في السعودية وفي تركيا. في تركيا يقول لك مثلا انا باش نقاطع مادة معينة، ولا في اي بلاد اوروبية يقول لك نقاطع مادة معينة، يرجع سومها صحيح نفسه. اذا كانت ب 5000 وهما يقطعوها تولي ترجع ب 2500 السوم نتاعها العادي. علاش في تونس مع الناس سياسة المقاطعة؟ يا ولدي احنا غادي نقول لك حاجة، احنا انا غادي تخدم معايا فلبينيه، شنو تقول لي؟ تقول لي احنا في بلادنا اللي في المخ فيه والفلوس ما فيه. تعرف تقول لي الفلبينيه اللي معايا تقول لي المخ فيه والفلوس ما فيه. نعاودها؟ ايش معناها؟ معناها احنا عندنا المخ والفلوس ما عندناش، par rapport كي نمشيو لغادي للسعودية عندهم الفلوس والجو والكل وما عندهمش التكتيك نتاع التوانسة ما فماش. احنا تو كان عندنا فلوس، كان عندنا فلوس في عندنا تكتيك في ريوسنا، رانا ماش خصيصين التوانسة، اما كان جانا عندنا الفلوس رانا تلقانا في العلالي.